السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في قناة ديانة الأخشاب. كما كنوعدكم دائما بالجديد، الصالون ديال الورده دائما كيرجع من جديد، مميزات جديدة وشي حاجة دائما كنزيدوا شويه، يعني كما نقولوا بنادم كيجتهد. وحتى هنا الورده اللي كيكون صنايعي غادي يلاحظ معايا ان الورده تغيرت واحد شويه، ما بقاتش كما كانت من قبل. حتى في الزواقه غيرنا ال système، ولكن شكون اللي كيجبدها؟ كيجبدها الصنايعي، ولا كنحطوا لك واحد حدا واحد. المهم غادي ندير لكم واحد الجولة وان شاء الله نعطيكم الاثمنه وغادي تشوفوا مزيان ان شاء الله ويبان لكم كلشي بعينيكم. يلا نبداو ان شاء الله. هانتوما التكايه، لاحظوا معايا مزيان. شوف هنايا، الا كتلاحظوا هنايا جات دايره، كانت قبل كانت تجي coupée بزاف، بحال اللي عطات واحد اللمسة واعرة. فهمتوا الاخوان؟ التكايه هانتوما هنا هذه تبدلت شويه، عطنا dessin اخر. وهنايا شوية يعني ماشي شي حاجة بزاف، بدات كتغير، ماشي شي حاجة اللي بزاف، ولكن عطات واحد اللمسة. ان شاء الله بعد الصباغه راكم عارفين اللي كاين. هادو راهم قبل الصباغه. هانتوما هنا عاوتاني كتغير كذلك، راه كتغير. هادو راه جولة قبل الصباغه، كما انا كنعطيكم دائما اي واحد كنخدم له كنصور له قبل ما كنصبغ. هاي double face، منقوشه double face. كيفاش الصالون ديال الورده ها هو. هذه راه ماشي شقه، هذا راه هي اللون ديال الخشب، هذا راه هي اللون ديال الخشب. ها انتم الاخوان كما كتشوفوا الورده عطات واحد النظرة ديال الصنعة. وهنا الا كتلاحظوا راها دايرة، الزويقه مجبوده منا ودارت، يعني كتكون عندها شوية المميزة. ها انتم ماشي يعني كتكون مضروبة منها، هذا راه تجبدت منا ودارت. هذا راه ال 40 وهذا ال 30. الصندريه ها هي كما العادة، ها الزواق تقريبا كيف كيف كما العادة. ها انتم هنا، ها انتم باقينا نبلعو هادو، راه كنا كنبلعوهم بال mastic. ها انتم كتمشي ورده ورده، والله ما ها هما راهم نقيين. قليل فين كتلقى معزة معزة، راك عارف ضروري يخرج شوية ديال كي سميتو ديال العشور. فهمتوا الاخوان؟ ولكن راه نقي. ها انتم الفرماجه ها هي هنا، ال style نتاع الظهر نتاع ال dorsaux، لان راك عارفين صحاب الخا هذا يمشي لبلجيك ان شاء الله، راك عارفين كيكون عندهم داك ال climat كتكون عندهم منا باللور. ها هو ال système كتمشي فرماجه complet. ها وهذه كتبح، هذه القبة راه هذه راه كتحل، فهمتي؟ ها هذه راه كتحل الاخوان. ها انتم المهم شي حاجة واعرة ليه، وراه غارقين. هذا النقش الغارق راه باين. ها انتم شوفوا الغرق شحال كيبان، غارقين ديال بصح. والطبله هذه هنا راني كنت مبلع دوك البلاصة ديال ال vis، انا اللي كنت مبلع، راني كنت خدام فيه. Normalement هاد الصالون هذا راه خصو يجيوه جوج طوابل كبار وربعه ديال les cendriers، ولكن بنادم على حساب جيبو. فهمتوا الاخوان؟ كل واحد وعلى قدو. الكاس ها هو الكاس يا عباس، ها انتما. المهم ان شاء الله بعد الصباغه ونشوفوا ان شاء الله. ايه هو الانسان ما ينساش المجهودات والافكار اللي كنعطيوكم جداد، وان شاء الله غادي نزيدوا معكم القدام ان شاء الله. هات كنعطيكم بالتفصيل، ملي كنصور لكم شي حاجة كنصور لكم بالتفصيل، فهمتوا؟ الطابليطه ها هي، زادوا لها هذوك العروشه من هنايا، الرماشات تمانيك. هانت ولكن هذه راه 10 سنتيم، هذه راه يجيب الوجه شي قريب 22 20، كيجيب داك الوجه كي 20 كي 22. الطبلة راها كتجيب شي ميط و 22 اللي كتجيبها الطبلة. فهمتوا يا اخوان؟ لان الطبلة كبيرة ما تقدرش تزيد فيها، الا زدت فيها حتى الزجاجة ما غاديش تبقى صحيحه. فهمتوا يا اخوان؟ حتى الزجاجة ما توليش صحيحه. وكما العادة المعلومات اللي نعطيكم، الطبلة ديال الورده هذه اللي تكون منها كتمشي الدور ها، وهذه كتطلع، هذه كتطلع ما تمشيش بحال مثلا هذه تطلع وهذه تطلع، فهمتوا؟ لا، هذه تطلع للسماء وهذه كدورها ها. ها يعني اللي بغى يخدم هاي، وها الاتقان منا كيبان لك الاتقان. شتي الا بغى بنادم يبين لك الصنعة راه منا كيبان الاتقان، صورها بالتحت. فهمتوا يا اخوان؟ يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاتقان والعبارات وكذا، راه كلشي كيجيو من التحت. الاخوان اللي بغى شي مساعدة ولا اللي بغى هذوك الصالونات اللي كيكون الثمن ديالهم هابط نتاع 350 درهم المترو، هادو راهم دايرين 800 درهم المترو الاخوان، فهمتوا الاخوان؟ هادو نتاع 800 درهم المترو. ولكن الطريقة ديال العبار ركزوا معايا مزيان مزيان. مثال هذا راه فيه يمكن شي 5 متر و16، منا 5 متر، منا 5 متر، نعطيو العبار الساهل، منا 5 متر، منا 5 متر، من لهيه 4 متر، واصلا هذا راه فيه شي 4 متر، راه غير في هذوك الصغار اللي راه فهمتوا. شفتوا هذا بحال مثلا هنا شحال عندنا متر، كاين اللي يقدر يقول لك بحال مثلا نقدر نحسب لك 600 درهم، نقدر نحسب لك 600 درهم من المتر، ولكن غادي نحسب لك هنا 14 متر ونحسب لك 600 درهم من المتر. ولكن انا بي كنحسب لك 800 درهم من المتر، راه غادي كنحسب لك، كي كنحسب لك بهذه الجهة من هنايا، مثلا منا كنحسب لك منا قلنا 5 متر، نحسب 4 متر في 4 متر، فهمتوا الاخوان؟ ومن هنا كنحسب لك 2 متر، يعني 8 عندك 12، بدل باش نقول لك 15 غادي نقول لك 12، يعني كتنقص عليك شحال؟ كتنقص عليك 2 متر من هنا، كتنقص عليك 4 متر، كتنقص عليك. وكاين اللي كيبغي يزيد يغير فيك المونكر ويزيد ينقص لك، يقول لك نحسب لك 500 درهم، كي كيدير لك الحساب كيقول لك شحال عندك منا 5 متر، شحال عندك منا 4 متر، ومنا 5 متر، شحال عندك 14 متر، وزيد لها هذه من هنايا وزيد لها هذا من هنايا، يعني شحال عندك 15 16 متر ونص، 16 متر ونص. فين ولا هنايا كاين الهضرة؟ ولات الهضرة في الطريقة ديال العبار. انا كيما بغيت ندير لك الثمن ندير لك الثمن، فهمتوا الاخوان؟ ها انتم الى لاحظتوا بنادم اللي كتقولوا عطيني بال détail، عطيني التكايه، هذه 1800 درهم، هذيك 500 درهم، بالزجاجه ديالها بالصباغه ديالها بكلشي، هذه 800 درهم، فهمتوا الاخوان؟ بها بالوجه ديالها التحتاني، هذه 2400 درهم، الصباغه ديالها بالزجاجه ديالها بكلشي. هادو راه كنجيبهم من فاس وكنزيد ال transport ديالهم، فهمتوا الاخوان؟ راه كيتزاد عليا ال transport. ايوا راكم تعرفوا راه كنربحوا في الصباغه، ولكن حنايا الواقع راه كنهضروا لكم. داك ال séparation اللي راكم تشوفوه ليه هاد كيتحسب بالثمن تقريبا تاع السداري، لان تقريبا راه كيف كيف، راه بحالو بحال السداري. يلا الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انتم الفخامة.